المبالغ التي يحتاجها الشعب السوري شهريًا غير يعني أنت ما بتستوعبها، عرفت؟ فبالتالي الوضع بسوريا لمّا يقولوا كارثي هو عن جد كارثي. أنت بتحكي عن ملايين الناس تحت خط الفقر. نحن هون ما موضوع تحويل الخيام إلى بيوت، أنت هون عم تحكي عن إعادة إعمار. يعني مليار يمكن أكتر، أكتر من مليار. يعني أنت عم تحكي عن نحن عندنا إذا مثل بسوريا ما شوي قلت 200,000 عائلة. 200,000 خيمة، حسب ب$10,000 قُل $7,000 البيت. 200,000 عائلة ضرب $7,000 البيت، 9 ما أدري شو، 9 $1,400,000,000 إمم. لنقلهم لشو؟ لوين؟ لبيوت بدون يعني بنية لسه بدون أي تحتية. شيء. حُط فوقهم 600,000,000 أو أكتر، حُط فوقهم مليار. قلت لك نحن هون عم نحكي صرنا عن إعادة إعمار بيتطلب جهود دول، فأنتم هاي الحملات اللي بتعملوها ما ب شتويًا لوين بتروح؟ لتدفئة بس يعني؟ هذا اللي بدك تقوله؟ لإصلاح خيام لتدفئة؟ طبعًا هذا نحن اللي بتقدروا حملة تعملوه. خيرك دفا كل سنة أنت عم تقول لي ليش كل سنة نشهد نفس المعاناة؟ لأنه الحل مليارات دولارات. أنا الناس هيك عم تحكي، فأنا فاهِم عليك. أنقل لك ما أنا تقوله جوابًا الناس. آه. لسؤالك إنه ليش كل سنة بنشهد؟ لأنه طالما إنه في ناس بالمخيمات فرح نشهد، فبيقول لك ما نقلتونا على بيوت، نقلنا 2000 عيلة، 3000 عيلة، وال200,000 اللي بقوا. فهمت الفكرة؟ فأنت قدّام كارثة إنسانية. الناس تقول ما خلصوا المخيمات؟ في مخيمات بباب السلامة في 10,000 عائلة. صحيح في ناس بترفض تطلع من المخيمات؟ يعني ما بدنا نفتح الموضوع أفضل. يعني في ناس بتخاف من المجهول، بتخاف من التغيير، بتقول لك أنا عم بيجيني مساعدات هلأ هون، أنت شو بتضمن لي إنك نقلتني على بيت إنه تجيني مساعدات؟ أنا إمم. هون خلص الناس تخاف من التغيير. إمم. مشروع الشقق السكنية والقرى السكنية اللي آه. بتعملوها، الأرض كيف بتحصلوا الأراضي عليها؟ الأراضي هي باسم بنشتريها شِري، بنشتري شراء هي طابو للدولة أخضر. مثلًا والّا بتكون لا، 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 لأشخاص؟ أشخاص. أشخاص بتشتروها منه آه. وبتسجل باسم مين؟ باسم فرضه علينا كجمعية تركية إنه نحن نرخّص بالمجالس المحلية بسوريا مكان ما عم نعمّر، تنتقل الملكية لفريق ملهم كمنظمة كجمعية بسوريا. وهذا وقف يُعتبر والّا؟ وقف. وكمان أيضًا البيوت السكنية نفس الشيء، كمان تسجل باسمكم. الأرض وما فوقها الأرض وما خلاص كلّها باسم فوقها، الفريق. هاي الملكية.